من الله سبحانه وتعالى، يكون انسان يعرف بينه وبين الله سبحانه وتعالى، صافي. انت منين اصلك في المغرب؟ انا 50. انت بديتيها من 50، حنا راه بغينا 40، 43، 44، من 40 حتى 55 عام. اللي مهتم بها يكتب لي مهتم بها، واخا. اللي عنده من 40 سنة الفوق. طلع اخويا حمزة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يلا خويا الفقيه، بخير؟ بارك الله فيك. افتح الكاميرا خويا. واخا خويا الفقيه. ايوا عندي واحد الشرط اخويا الفقيه صغيور، ماشي شي حاجه، شي مشكل. افتح الكاميرا ديالك. مرحبا مرحبا، الا تبغي تجي تعيش معايا، انا ما ساكنش في المغرب. لا تفتح الكاميرا، افتح الكاميرا، افتح الكاميرا. واخا خويا، انا ساكن في القمر حدا محمد الخامس، عاد تقهويت مع محمد الخامس. غنشدك، غادي نضربك، غادي نصيفطك العطاريد او الحرام. هبط حمار الاخر. حمار. طلعني انا سفيان 42 عام. سفيان عندك privé اخويا؟ انا 40 عام، 40 عام باينة على كمالتك 40 عام. اش كتكذبوا اصاحبي؟ بغينا شي ولد ناس معقول. هاد السيدة راه معقولة وبغات شي ولد الناس من 40 55. اللي مهتم يطلع واللي ما مهتمش ما يطلعش. شكون اللي عنده من 40 55 وساكن في اوروبا ولا في الامارات ولا في شي بلاصة وبغى هاد السيدة في المعقول؟ يلا مهتم اطلع اخويا. زيد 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 زيد. السلام عليكم. زيد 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 زيد. السلام عليكم. الكاميرا ديالك. السلام عليكم السي الفقيه. كاميرا اخويا. والسلام عليكم دابا. اش هذا ملي كيسمع هذا؟ السلام عليكم. تسمع فيا الفقيه؟ مارك بضحك. 44 عام اللي تيشوفوا هذا 44 عام، 44 عام. اجي اخويا نشوفوك انت. بلاتي شكون اللي عنده من 40 سنة حتى ل 55 سنة ومهتم بهاد السيدة بغى يتزوج بها على سنة الله ورسوله، يكتب لي العمر ديالو ما بين 40 55 وش من بلاد ساكن. يلا نشوفوا التعليقات ديالكم. بسم الله على بركة الله. زيد زيد. صفوان طلع صفوان. يا رب. اللي عنده من 40 55 ومهتم بغى يتزوج بهاد السيدة يبان عندي في التعليقات. اللي عنده من 40 ل 55 وبغى يتزوج بهاد السيدة على سنة الله ورسوله يكتب لي التعليقات. شحال في عمرك ما بين 40 ل 55 وش من بلاد ساكن؟ 42 سنة. طلع اخويا. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. اجي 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 كيف غندير bloque. هبط مسخوط الوالدين، هبط هبط مسخوط الوالدين. السلام عليكم. هبط مسخوط الوالدين، هبط. اللي عنده من 40 ل 55 هاد السيدة باغا تزوج، الا كان شي ولد الناس معقول طلع اخويا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. فين ساكن اخويا؟ المغرب اخويا. شرب قهوة، شرب قهوة مزيان. اطلع اخويا رامي. اش هو كدير تما؟ اللي عنده من 40 ل 55 عام. شوف اختي راه دخلوا عندك 1600، شوفي الميساجات والله يسهل عليك. مرحبا. شكرا بخير، شكرا. مسخط الوالدين هادو، والله يتمسخط الوالدين. السلام عليكم. السلام عليكم. هذيك الجنية شو كيدير؟ كي الجنية، شوف طالعة مصيفطة، ما تهضر ما تتكلم. بغيت لك البواسر ان شاء الله، البواسر ما يبراوش منك. مرة جاي بقى يطلع يتفلي على عباد الله. السلام عليكم. اللي بغات تطلع دير نداء تكتب لي انا ولا تصيفط لي ال guest. صيفطوا لي ال guest. شوفوا هادو اللي مصيفطين هنا. السلام سي الفقيه. السلام عليكم. سي الفقيه، دابا المشكلة ديالي انا ما غنقدرش ندير الكاميرا، ماشي غير حشمانه، داكشي علاش. وعلاش مصيفطه؟ بلا ما تنزلني، الله يسهل عليك. علاش مصيفطه؟ فانا علاش مصيفطه؟ لا ما باغا ندير غادي. لا، باغا ندير حيت انا déjà تصاوري كاينين عندي في ال profil في la page ديالي. لا اختي، الله يسهل عليك. لا، تفضل. غتنزلني؟ الله يسهل واخا عليك. يلا بلاتي، انا غادي نحل الكاميرا، تسنى واحد الدقيقه. صيفطها ليا. صيفطها لك، وفي نفس الوقت انا شادك في الجباد عندي. تشغيل. مع ديري الرق، مع ندير انا الرق. مشكل. لا لا لا، ما غندير حتى شي حاجه انا. عاودتك صافي، انا داير الاختيار ديالي وصافي، تمام، كوني هاني. كنبان. تيشعل كاميرا، تقول شعل كاميرا ديال العراسات. طر شاد التليفون عندك. عندي الهواوي 1000 ديال 2019.